مصطفى ستار بالمول ها ياكل بالشوكة والسكين، وهسه تشوفوا شلون ياكل. اكل اكل. اكو شهود على الموضوع. اي ولا. العنب قمنا ناكله بالشوكة. وبالبيت نكفر داناتنا. اي وعلي والله محمود عاش ايدك. جيب لي فريج. هو غير محمود المالكي هو. انا ما اكل. اكل بروح امك بروح امك. ليش ما تاكل؟ ليش ما تاكل؟ ليش ما تاكل؟ والحسين محمود المالكي يعني ايش ما شارك لك شكرا، بس ذاك اليوم راح اجي يمك من افطر وكل يوميا اخذ من عندك رقيه ببلاش. شو تسوي؟ ليش تقرب؟ لا يعني رقيه بشده حلوة ها. هو ما ياكل يقول رقيه. ما يا مو حلو لا يخلي. نعم ابو دانا خليه ياكلون عندي. يلا شلون نصيف؟ كاف يلا. تريع. لا مصطفى. هذا مصطفى كمل. نعمه نعمه هذا نعمه. ابو تعركي؟ نعمه جدي. جاي سويت وين وديت انت؟ انا صور نعمه. سويت لا صور نعمه. شو سوى هيش وجهه؟ ايش فيك نوفل انت؟ صور وجهي انا وجهي وين وجهي؟ يشبه محمد حسيني ياخذ زاوية يصور ياخذ زاوية خلصت الصورة بس طلعت بس هاي طلع الوجه ايش بحس هيك صدق كذي. طلع مصطفى ستار طلع. هذا وين شنو طلع؟ وين؟ اهم شيء مصطفى. هذا عمك. طلع ايدي من لا طلع ايدي. هذا حمل هذا حمل. لا مو ايدي هذا خطيه. راح اسوي لكم سالفة. هذا مشتري الرقي بس ما يقدر ياكل. زين زين نعمه نعمه. هذا اللي يغسل هذا اللي يغسل كان رقي ويريد يغسل. حسين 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 مو حاجك حسين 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 ليش ما تاكل رقي؟ صايم صايم؟ يلا باكر العيد. شو رايك انت؟ ها؟ اخرج لرشدي.